عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد الذي سوف نتطرق فيه عن كيفية إدراج جدول محتويات أو ما يسمى بالفهرس أو لا تابل دو ماتيير انتراكتيف باستعمال صور كما تلاحظون أمامكم. إذا في هذا الفيديو تقديم درس خاص باللغة الفرنسية للمستوى الثاني إعدادي. إذا كما تلاحظون هناك صورة تخص بريزونطاسيون جينيرال، بارتي كور et des exercices d'application. Alors هنا مني كنتحرك في هاد لا ديابوزيتيف كنلاحظ أن الكورسور ديالي كتبقى عنده لا فورم نورمال، مي اون فوا كنكون فوق هاد الصورة أو هاد الصورة أو هذه الصورة فكيتحول الكورسور على شكل يد. هنا كنعرفوا أن ملي كيقول لنا الكورسور بهذا الشكل فإن العنصر الذي أمامنا فهو يشكل ارتباط. إذا يكفي أن نضغط في نفس المكان. إذا هنا كيعطيني بروميير ديابوزيتيف اللي غتكون على شكل غيدو، ça veut dire c'est la diapositive numéro 1. Après la diapositive de la page de garde كيعطينا فيها عنوان الدرس، المستوى والهدف الرئيسي. بعد ذلك كنتعرفوا على لي زوبجيكتيف سبيسيفيك. دونك وهنا دائما كنكونوا في عملية تقديم العام الخاص بالدرس. بعد ذلك مباشرة كنرجعوا للديابوزيتيف الاولى اللي تعرفنا عليها. هذا كيدل على اننا انتهينا من لا بارتي بريزونطاسيون جينيرال. كنمروا الان لا بارتي كور. دونك لا بارتي كور فهنا كيتعطاني لو كور، يكون بيان سور ان انسومبل دو ديابوزيتيف. بالنسبه لنا هنا فعندنا هذا التقديم واحد العدد لا باس به من الشرائح. اذا هنا عندي واحد ليماج اون با اللي الا حركت الكورسور فوق منها فهي كتعطيني شكل يد. ان كليك سور يرجعني لا بروميير ديابوزيتيف. ونفس الشيء بالنسبه لو ديرني اوبجي فهو كيمررني مباشره إلى الشرائح التي تهم التمارين. ودائما كنلقى في الشريحة هاد الصورة اللي إلا ضغطت عليها فكترجعني مباشرة إلى الشريحة الأولى. إذا هنا غادي تقول لي أن الطريقة المستعملة فهي غادي تكون على شكل سواء الارتباط التشعبي أو ما يسمى باللين اكس أو لا لي زانيماسيون افيك دي ديكلونشور اللي سبق لينا تعرفنا عليهم في إحدى الورشات الخاصة بالدورات التكوينية واللي قدمتها الأستاذة سلوى. هنا غادي نضيفوا لهاد التقنيات اللي كتمكننا من ربط بين الشرائح أو عناصر الشرائح تقنية جديدة ولا خاصية جديدة وفرها لنا لوفيس 365 غنتعرفوا عليها الآن وعلى المراحل اللي خصنا نمروا منهم باش نقدروا نوصلوا لهذه النتيجة اللي امامنا. اذا على بركه الله غادي نقوموا بفتح بريزونطاسيون اللي فيها هذا الدرس تاع اللغه الفرنسيه. إذا ممكن أننا نقوم بتقسيم هذه la présentation à 3 sections. Une section de présentation générale, une section de la partie cours et une section des exercices d'application. Donc أول شيء غادي نقوم به هو l'ajout des sections. إذا نقوم un clic avant la première diapositive اللي بغيت نوضعها comme début de la première section. عندي accueil, onglet accueil, ajouter une section. نسميها présentation générale. Donc لاحظوا معي هنا غنكبر باش تبان أن تكتبت عندي présentation générale. Une icône de réduction. Quand je clique sur réduire la section, toutes les diapositives اللي عندي le nombre ديالهم 22 كيتحسبوا على هاد la première section. لأن هذه بحال une section par défaut يعني pour l'ensemble. إذا حنا محتاجين 3 sections. Donc الشيء اللي غنقوموا به هو أننا خصنا نوضعوا le curseur ديالنا ولا position في la deuxième partie ديال la présentation. هنا من بعد les objectifs نضع le curseur ديالي غادي نقوم بواحد لو كليك ما بين la dernière diapositive ديال la première section و la première diapositive de la deuxième section. هنا غادي نستعمل طريقة ثانية ألا وهي لو كليك avec le bouton droit. غادي نختار ajouter une section كنعطيها le nom partie cours ou partie leçon. إذا هنا كيبقى لنا أننا نقوموا بإضافة la section numéro 3. إذا هنا غنستعمل une autre technique اللي حتى هي كتوفر لنا الإمكانيات ديال لاجو d'une section. غنختار le mode trieuse de diapositive. هذا كيعطيني que la zone des diapositives وكيحدد لي les sections. Donc la première section de présentation générale فيها لي ديابوزيتيف اللي اختارينا ليها. سيكسيون 2 غادي نحدوا النهايه ديال لا كرياسيون ديال لا 3e سيكسيون. دونك هنا كنديروا une recherche. Donc ça commence avec exercice d'application. Clique avec le bouton droit sur la diapositive 18 et on choisit ajouter une section. كنسميوها partie exercice. renommée. لاحظوا معي ولات عندي la partie exercice بوحدها, la partie cours et la présentation générale. إذا هنا غادي نرجعوا le mode normal. حاولوا نصغروها
هاد لو فولي ديابوزيتيف. دونك ابري لا كرياسيون دي سيكسيون كيبقى لينا لا دوزيام ايتاب ديال لو travail d'aujourd'hui, c'est la création de ce qu'on appelle des liens sur les sections. بمعنى اننا هنا خصنا نستعملوا هاد لي سيكسيون في الاستعراض ديالنا، بحكم انني مثلا انا كاستاذ ما غيمكنليش في حصه ديال ساعه واحده عندي لو نومبر ديال لي ديابوزيتيف هو او نومبر دو 22 وشاك ديابوزيتيف عندها اون بارتي دو كور اللي هي امبورطون دي زيكزارسيس ا فير. اذا هنا لو رول دو سي سيكسيون فين غادي ينفعونا؟ غادي ينفعونا باننا غنديروا لا كرياسيون دو سكون ابل لو زوم سور لي سيكسيون. دونك هاد لو زوم كيوفروا لنا لوفيس 365 افيك باوربوينت كيخلينا ان نقوموا باستعمال رابط خاص بمجموعه من الشرائح. كيف ذلك؟ هنا غنشوفوا هاد الطريقه اللي هي جد مبسطه، بحكم اننا محتاجين فقط للتنقل بين لي سيكسيون. معا سوف نرى كيف ذلك. اذا هنا يكفي انني نختار انسيرسيون وعندي لي ليان، عندي زوم، عندي اختيار ما بين زوم دو ريزومي، زوم دو سيكسيون وزوم دو ديابوزيتيف. اذا هنا زوم دو ريزومي فهو كيمكنني من انني كنختار لي ديابوزيتيف اللي بهم غادي نقدر نتعرف على لا سيكسيون. اذا هنا غنختاروا ريزومي. لاحظوا معي اشنو كيعطيني باغ ديفو، كيختار لا بروميير ديابوزيتيف دو لا سيكسيون، ديابوزيتيف 1 ديابوزيتيف 4. وغادي نبحثوا غنلقاو داير لينا اون كوش على لا ديابوزيتيف 18. دونك هنا نطلب لانسيرسيون. لاحظوا معي اشنو كيوقع انه باغ ديفو اختار ليا واحد لا كرياسيون ديال اون نوفيل ديابوزيتيف تاع هاد لا سيكسيون، اسم ديال لا سيكسيون ريكابيتولاتيف، يعني كتجمع ليا العناصر الاساسيه اللي عندي بالنسبه للاستعراض ديالي وضعهم ليا في اون نوفيل ديابوزيتيف. هذه طريقه اولى لاضافه لي ديابوزيتيف ريزومي كيتوضعوا على شكل صوره. الطريقه الثانيه الا وهي كنقوم باضافه شريحه. جو سيليكسيون لا بروميير ديابوزيتيف دو لا سيكسيون اي جو تير فير لا ديابوزيتيف ريكابيتولاتيف، يعني لا ديابوزيتيف اللي غنجمع فيها لي زوبجي دو ليزون. كنقوم بنفس الشيء بالنسبه لا دوزيام سيكسيون. دونك لاحظوا معي انه كينتج ليا صوره من لا ديابوزيتيف، وكنقوم بنفس الشيء بالنسبه لا تروازيام ديابوزيتيف. الوقت اللي كنختار الصوره اللي قام بالانتاج ديالها فما كتزادش عندي هنايا ان اونغلي كي سابيل فورما ليماج، كيتوضع عندي ان اونغلي كي سابيل زوم، بمعنى هذه سي اون ايماج اللي فيها اون ليزون فير اون سيكسيون. سي با اون ايماج اللي هي ستاندار عاديه كنخدموا بها كنديروا بها دي زانيماسيون اي تو، سي اون ايماج سبيسيفيك. دونك الا درنا ان كليك في هذا لونغلي كيعطينا لي كاركتيرستيك ديال ليماج اللي بما فيهم لي زيفي، لي ستيل، لي بوردور اي انسي دو سويت، لومبلاسمون، يعني كاع المميزات اللي خاصه بالصوره فهي عند هاد الصور، وكتضاف لهم بعض المميزات الاخرى اللي خاصه بالوقت، اللي خاصه بلا ترانزيسيون ديال لو زوم كيفاش بغيتو يكون، واللي خاصه بلا موديفيكاسيون دو ليماج. هاد لا موديفيكاسيون دو ليماج غادي نقوموا بها الان باش نقدروا نعطيو لهاد لو طرافاي ديالنا واحد لا فالور اجوتي. يبقى لي هنا الاختيار وكل واحد الطريقه اللي غادي يرتاح فيها العمل ديالو. اذا انا غادي نقوم بحذف هاد الشريحه اللي وضحت فيها الطريقه الثانيه، وغادي نرجع لا سيكسيون ريكابيتولاتيف وغادي نقوم باختيار الصوره الاولى. لاحظوا معي كتعطيني زوم كيف ما عطاتنا بالنسبه للطريقه الثانيه، والاضافات اللي عندي بالنسبه للطريقه الاولى هي ان كيعطيني ريتابلير لا ديسبوزيسيون، بمعنى الطريقه باش كنواضع ليا لي ديابوزيتيف، وموديفيي لو ريزومي الا كنت بغيت نغير. باغ اكزومبل جو كليك سور موديفيي فهنا كيعطيني التغيير الا كنت بغيت نقوم بحذف مثلا اون سيكسيون بارمي لي سيكسيون اللي عندي. بالنسبه ليا الان العمل الموالي فانا غنختار موديفيي ليماج بور دو ريزون. لا بروميير ريزون اننا ماشي بالضروره نبقاو مرتبطين بالليماج ديال لا بروميير ديابوزيتيف، بعض الاحيان كتكون المضمون ما واضحش وما تيعرفنيش اكثر على لا سيكسيون اللي انا غنختار، اذا ممكن نغير هذه الصوره. ولا دوزيام ريزون علاش اختاريت انني ندير موديفيي ليماج فهي باش تعرفكم على خاصيه لي زيكون اللي كيوفرها لينا لوفيس 365 بالنسبه للباوربوينت. اذا كنختار موديفيي لي زيماج وكنختار ابارتير ديكون، يعني هنا غنستعملوا صور على شكل ايقونات ونتعرفوا على اننا عندنا مجموعه من الايقونات اللي كتخص مجالات متعدده.
إذا هنا يكفي أننا ننتظروا، لأن ملي كيكون الاستعمال أول مرة بالنسبة لا بريزونطاسيون فهو كيطلب شوية الوقت. لاحظوا معي أننا عندنا بليزيوغ دومين اون فونكسيون ديال لو سوجي ديالنا. دونك أنا هنا غنختار بالنسبة ليا هاد ليكون، هي ليكون دو بريزونطاسيون جينيرال، c'est-à-dire c'est l'accueil de notre travail. دونك لاحظوا معي أن الصورة اللي كانت واخدها لينا على أساس أنها هي ديال لا بروميير ديابوزيتيف فهي تحولت لهاد ليكون. نقوم بالتصغير ديالها شيئا ما، كنمر لا دوزيام اللي هي خاصة لا بارتي كور، واللي كيبقى الاختيار ليكم واسع النظر فيه. مادام هنا اختارينا لا بارتي كور غنختاروا هذا الكتاب المفتوح ايماج، نفس الشيء. نقوم بمجموعة من التعديلات اللي ممكن نستغناو عليها وعلى حسب كل شخص والطريقة باش بغى يقوم بتقديم العمل الخاص به. هنا كإضافة غادي نقوم بها ألا وهي insertion d'une zone de texte. إذن غادي نعطيها الاسم دو لا سيكسيون présentation générale. دونك هنا باش العمل ديالي يكون أكثر وضوح فأنا غادي نوضع une zone de texte تحت كل صورة. دونك غنقوم بنسخ صورتين، يكفي أنني نغير فقط النص الموجود داخل كل زون. كيف ما ممكن نقوم بإضافات أخرى اللي غادي نقوم بها نتلاقاو من بعد باش نكملوا العمل ديالنا. إذا هنا بعض الإضافات اللي قمت بها واللي كتبقى دائما إضافات اختيارية، فقط أنا قمت بها جمالية الشريحة اللي غادي تكون هي الشريحة الأولى ديال العمل ديالنا واللي غادي نبقاو نرجعوا ليها أشاك فوا ملي كنكملوا لا سيكسيون ديالنا. فأنا قمت بإضافة صور اللي عندها علاقة بالموضوع اللي خاص بكل شريحة، وهذا كيف ما قلت وكنكرر فهو اختياري. إذا هنا ما كيبقى لنا إلا نقوم بالاستعراض ونلاحظوا طريقة التعامل مع هاد الشريحة. إذا هنا أول شيء كنقوم به هنا كنحركوا لا سوغي حتى كتبان لنا الكورسور تحول إلى يد، وكنعرفوا أن هذا التحول فكيعني أن هناك رابط إلى مكان ما أو إلى عنصر ما. إذا انكلي بريزونطاسيون جينيرال، لاحظوا معي كيعطيني واحد لزوم. دونك بالطريقه اللي كيخلينا نمروا الى الشريحه الاولى اللي خاصه بهذا المقطع. دونك هنا لاحظوا معايا شنو كيوقع، اننا من بعد استكمال استعراض الشرائح اللي خاصه بلا بريزونطاسيون جينيرال فمرينا مباشره ورجعنا الى الشريحه اللي كتخص لا ريكابيتولاسيون. اذا هنا نقوم بنفس الشيء بالنسبه لا بارتي كور. دونك اون كليك سور ليكون، هنا كتعطيني مباشره لا بارتي كور، وكنقوم مرور الى الشريحه المواليه لحين الوصول الى الشريحه الاخيره اللي كتخص لا سيكسيون 2. المشكل اللي عندي هو ان ناخذ مثلا هاد لا سيكسيون نيميرو 2 اللي كتحتوي على واحد العدد لا باس به من الشرائح، ما يفوق 10 شرائح. اذا الى مثلا انا وصلت للشريحه الرابعه او الخامسه كنت حققت فيها واحد الهدف وبغيت نقوم بالتذكير مثلا بالاهداف، هذا شيء، او انني مثلا ملي كنكمل واحد لا بارتي كور فبغيت نقوم بواحد ليكزارسيس دابليكاسيون لي ديالهم في لا سيكسيون اللي خاصه بلا بارتي اكزرسيس. اذا هنا خصني نضطر انني نخرج من العرض ديالي لان ما كاين حتى شي شيء اللي كيربطني بهذيك الشريحه اللي سميناها لا سيكسيون ريكابيتولاتيف. دونك هي اللي كتخليني انني نمر مباشره الى بارتي اكزرسيس او لا نرجع الى لا بارتي لي زوبجيكتيف. اذا هنا يكفي انني نخرج من الاستعراض ديالي ونرجع انسيرسيون زوم، نختار زوم دو ديابوزيتيف، لان الامر هنا اللي كيهمنا هو واحد لا ديابوزيتيف اللي غيتكرر واحد لو لين ديالها دوك لي ديابوزيتيف، بحيث انني اشاك فوا نحتاج بغي نرجع سواء لا بارتي اكزرسيس سواء لا بارتي اللي خاصه بلي زوبجيكتيف ما كيكفي الا انني نقوم بواحد لو كليك. اذا هنا كنختار لا ديابوزيتيف 1 اللي هي اللي كتهمنا الان وكنختار انسيري، فانا اي ديابوزيتيف كاين فيها فهي كدار ليها لانسيرسيون. اذا هنا كتكون اون ايماج اللي غنقوم بالتصغير ديالها بحيث انها تكفيني انني نوضعها في هذا المكان، يا اما دائما كتكون في واحد الجانب يا اما العلوي يا اما السفلي. اذا كيبقى لي انني خصني نقوم بهذا الامر بالنسبه لجميع الشرائح، فانا ما كيكفيني الا انني ندير كوبيي. وبالنسبه لو كولاج فكنختار اكوي
وكنفتح البريس بابيي. دونك لاحظوا معايا ان في البريس بابيي راه ديجا عندي ليماج ديالي اللي هي اونغيستري اللي ممكن ندير لو كولاج ديالها في اي ديابوزيتيف. اذا هنا كيبقى لي يكفي انني نقوم بالاختيار ديال لا ديابوزيتيف وكنختار لو كليك على ليماج بلا ما نبقى اشاك فوا ندير كولي في لي ديابوزيتيف، وكنقوم مره اخرى بالعرض. كنختار بارتي كور، كنقوم تمرير على الاقل واحد 2 ديابوزيتيف. وفي لا تروازيام انا بغيت نرجع لا طابل دو ماتيير ديالي، لان هذا لو ستيل اللي كيعطيني لو زوم راه على شكل اون طابل دو ماتيير انتراكتيف. رجعنا لا ديابوزيتيف ريزومي، وممكن نختار اكزرسيس، وهنا راه كيديني مباشره لا بارتي كي كونسيرن لي زيكزرسيس. كيف ما ممكن ان الاختيار ديالي يكون اون اوتر ديابوزيتيف اللي انا محتاج انني نرجع ليها. ماشي بالضروره ان يكون لو زوم دو ديابوزيتيف خاص فقط لا ديابوزيتيف ريزومي، فهو خاص اي ديابوزيتيف عندي. ونكون هنا وصلنا الى نهايه هذا الفيديو. اتمنى ان يكون المحتوى افادكم بشيء، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.